هانتوما كتشوفوا خونا عبد العالي عاوتاني. الجو اخويا زويون، واه مليح، بارد ياك؟ باردين الخاوه. وكتشرب منه هانيه normal، كتشرب منه. ما كيجري هانيه، ما فين ما شفتيه كيجري راه ماشي مشكل. هانتوما المنظر كي راه داير هنايا عاوتاني. عومو غيجاله. بارد صح، بارد. المهم الدراري يلا جرنا. تحية للناس المغاربة، مرحبا بكم لنا الغربة الخاو. الدنيا tranquille، الله يسهل على أي واحد الخاو. اللي في قلبو ان شاء الله اوروبا الله يسهل عليه بها. tranquille مريحين هنا، ما كاين لا مخزن لا والو، بنادم كيجي كيريح يدوز النهار ديالو. اليوم الحاد خرجنا انا وصاحبي وعيطنا له، يعني انت كتعرف مع كورونا بنادم ما كيخرجش، او جينا هنايا كنشوفوا الدنيا هنايا عاود. المهم اخوتي بقاو معنا في التفاصيل، يلا. وانتم اخوتي تحياتي لكم. لا صورتيني انا كم. ها هو جلال. جلال. السلام عليكم اخوتي، كي راكم؟ كلشي بخير؟ شو هذا؟ المهم اخوتي انتم كتشوفوا قنطرة اسبانيا في وسط الغابة مسيبه، انتم كتشوفوا كيفاش عامله، كيدوزوا عليها غير الكلاب حاشاكم الطوط، وبنادم ساعة ساعة كيدوز. حنا كتجبر عندنا في المغرب قنطرة في وسط المدينة، كتجبر مخاسرين عليها شكاره ديال السيمه وبياخي ديال الرملة، وكيقول لي خاسرين عليها 50 مليون ولا 60 مليون، فهمتي؟ وانت كتشوف الناس اخوتي كيفاش عندهم قنطرة هنا، صور لهم قنطرة كاملة الخوا، فوق تحت الواد مناظر. اجي لهنا صور لهم هاد الجهادية، صور لهم هاد الجهادية. شوف قنطرة قداش اخوتي، شوف قنطرة كبيرة الخاوه ديالي، يعني بنادم كتجي لها الميزانية ديالها كيخسروها كاملة عليها، ما كيسرقوش هادو من الناس، هادو ما كيسرقوش الخوت. لا لا، اذا عطاك اخر تصوب له قنطرة كيقول لك هادي 60 مليون، كيخسر عليها شحال؟ لا خسر عليها 2 المليون بحال هكذا. معلم كيعطيه 50 درهم ولا 60 درهم في النهار كيخلصوه، كيجيب له واحد 3 شكاير ديال السيمه والرمله مسائي، كيعدل لك واحد القنيطره بحال هذا، يقول لك راه كيعدل لك واحد بلاكه خاسرين عليها 50 مليون. والله الا حشومه عليكم اخوتي. هانتوما كتشوفوا الناس كيفاش دايرين عندهم قنطرة هنا زوينة، مناظر. صور لهم مناظر. احنا دابا راجعين فحالنا المدينة، نتوما كتشوفوا الكوار كيفاش كيحتفظوا على الغراسي ديالها، مجردي كلشي نقي، الجو كلشي هو هذاك. هانتوما كتشوفوا الجو زوين والله. السلام عليكم اخوتي، كي راكم؟ كلشي بخير، كلشي هو هذاك، غبرنا عليكم. المهم اليوم خرجنا واحد الخريجه في الجو ديال كورونا، ممنوع الخراج، ولكن حنا خرجنا وبعدنا شوية من المدينة، غاديين غير في الجبل، يعني مع المناظر. الواد هنايا كتشوفوا الماء، الدنيا زوينة هنايا، الطريق عندهم صوبه هنايا، كلشي مع الدراري صحابنا. نهودوا براي هذه هي البلاصة اللي ريحنا فيها. وغادي نهودوا لهنا، غنريحوا هنايا. هاد الدري صاحبي جلال، راكم معروفين، كنا درنا فيديوهات بزاف انا وهو. هانتوما كتشوفوا المغاربة في غاليسيا خاي عايشين. كما كتشوفوا المنظر كيفاش عامل، اجواء زوينة والله العظيم. اليوم الحد بنادم كيريح، ما كي هذيك كاع كيرتاح شي شوية، ما كيمشيش يخدم، فهمتي، كيصبح ناعس. وعيط للدري صاحبي قلت له يلا نخرجوا شي paseo انا وياك، وقال لي ماشي مشكل نخرجوا. جينا لهنا لهاد المناظر هنايا، كما كتشوفوا الدنيا كيفاش غزاله عندهم هنا سبحان الله، يعني الدنيا نقية، الويدان، الماء، كلشي نقي. هانتوما كتشوف اخوتي، والله. المهم خليكم معنا، غادي نصوروا لكم مازال، نصوروا لكم اللي يكونوا داخلين المدينة، وغادي تشوفوا المدينة خاوية، القهاوي مجدودين، كلشي مجدود. وبيبه الدراري، وتحياتي لكم، وكنتمنى خوتي تدعموني في القناة. راه مازال شوية كنخدم السوايع، اي والله مازال لي 6 شهور، راه مازال كنخدم السوايع. وهادشي اللي كاين اخوتي، تحياتي لكم. اجواء زوينة والله، انتم كتشوفوا. تحياتي لكم اخوتي، وبقاو معنا مازال غادي نصور لكم الدنيا هنايا شوية. تحياتي لكم اخوتي، والله ينصركم والله يحفظكم. السلام عليكم. المهم اخوتي، ها حنا وصلنا للمدينة هنايا، ها مدينة مشينا paseo ترينا لهيه، دابا رجعنا campo ديال الكره. كاينين جوج، كاين واحد رافع هنا واحد هنايا. هانتوما كتشوفوا القناطر موجودين هنايا، هانتوما كتشوفوا الهوان. هذا الملعب كيترينو فيه غير الدراري صغارين اخا، اما الكبير عرفتي ولا هذا العشب الصناعي. الدراري كبارين كيكون iglesia راه هي كما كتشوفوا عندهم الجو زوين. parking الحديد هنايا، كيوقف الحديد هنا فابور، ما كيخلص حتى شي حاجة. هنايا الحديد فابور ما كيتخلصش، يعني عندك الطوموبيل parking كبير بزاف. وهذه هي المدينة، نتوما كتشوفوا حنا دخلنا لهنا. دابا غنطلعوا لواحد الجبل فوق عاود باش كتبان لنا مدينة كاملة، غنصوروا لكم عاود المدينة كاملة. بيبا الدراري، تحياتي لكم.